ديال الكونديكتور كنديرو واحد على جوج سي دي او كاري على سي اولا سي بي سي او كاري. يعني الانرجي عندها علاقه بالشحنه، كنعرفوا ان لا شارج عندها علاقه ديريكتومون مع الطونسيون الكتريك. يعني اللي درناه الى غير عاوتاني لا ديشارج اي لا شارج اي لا ديشارج اي لا شارج. لاحظوا معايا ريجيم ابيريلي ريجيم ابيريلي ريجيم ابيريلي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم في حلقة جديدة في درس جديد في قناتكم باك فيزيك شيمي. إذا اليوم غادي نديرو الدرس ديال RLC. بعد ما درنا الدرس ديال RC اللي مازال ما شافوش يلتحق في الفيديوهات اللي ديجا كاينين في لاشين، كاين RN ودابا غادي نديرو RLC بشكل مقتطب وغادي نشرحوا الفكرة العامة ديال الدرس RLC. إذا كما كتعرفوا أن في هذا الدرس كيتكون من ثلاثة ديال الحروف RLC. R بمعنى لا ريزيستونس اللي هي المقاومة، L لا بوبين، C هي لا كونديكتور. إذا كما كتشوفوا أن السميت ديال العنوان هو RLC، يعني غتكون عندي واحد الذرة كهربائية أولا واحد السيركوي إلكتريك كيكونبورت ثلاثة ديال لي زيليمون إلكتريك. غيكون عندي الكونديكتور وغيكون عندي لا بوبين وغتكون عندي لا ريزيستونس حتى هي، وغادي نشوفوا اشنو كيوقع ملي كيتلاقاو بثلاثة بهم في واحد سيركوي إلكتريك. إذا هنايا كما كتلاحظوا معايا السيركوي إلكتريك ديالنا عندي هنا جينيراتور لا بوزيسيون 1 لا بوزيسيون 2 لانتيريبتور تيكون هنا اللي هو قاطع التيار، عندي الكونديكتور اللي هي المكثفة اي لا بوبين اللي هي الواشعة والمقاومة ار اللي هي لا ريزيستونس. فهمنا؟ إذا دابا شنو كيوقع في هذا الدرس؟ إذا هذا لانتروديكسيون ديال الدرس ضروري ومؤكد خاصك تفهم بعدا شنو هو، يعني شنو كيوقع في هذا السيركوي إلكتريك، شكون اللي كيعطي شكون اللي كياخذ. حنا ديجا كنعرفوا ان الكونديكتور هي كتشارجا كيوقع ليها الشارج ديشارج شحن وتفريغ، كذلك لا بوبين حتى هي عندها هذه الخاصيه، ولا ريزيستونس معروفه هي كتسخن يعني كتضيع كتكونسومي واحد الانرجي كتسمى لي في جول. هاد الانرجي هذه غير كتضيع كتسمى يعني الضياع ديال الطاقه على شكل حراره ولا على شكل حراره ضائعه. يعني هادشي ديجا شرحناه مثلا فاش كيكون عندي واحد المصباح لا لومب مثلا او لا شارجور ديال التليفون الى اكسيتيرا، ملي كيسخن راه فيه لي ريزيستونس لداخل. هذاك الشارجور ديال التليفون او هذاك المصباح لا لومب باغ اكزومبل، هذاك لا لومب غير نفترضوا كيستهلك عنده واحد لينيرجي اوتيل، هذيك لينيرجي اوتيل هي اللي كيستعملها في ليكليراج 8 جول باغ اكزومبل، ولكن جول دو جول فين كتمشي ليا؟ كتمشي ليا لا ريزيستونس كتضيع ليا على شكل حراره. اذا هنايا عندي لو كونديكتور، فاش انايا غادي ندير لانتيريبتور كا في لا بوزيسيون 1، هنايا شنو كندير؟ كنشارجي الكونديكتور، يعني كيتشحن ليا هذا الكونديكتور واحد لانسيغتان طون، واحد شويه ديال الوقت فاش غادي نحصل على الشحن الكامل او لا شارج توتال ديال الكونديكتور، كنحيد هاد لانتيريبتور كنردو للموضع الثاني. فاش كنردو للموضع الثاني اشنو غادي يدير هاد الكونديكتور؟ يعني هنا فين غادي تبدا العمليه ديال التفريغ، فهمنا؟ لا ديشارج ديال الكونديكتور. فين غادي تمشي هاد لا شارج هادي؟ غادي تمشي لا بوبين ولا ريزيستونس بجوج. نخليو لا ريزيستونس حتى من بعد. يعني في المرحله الاولى شحنت الكونديكتور، فاش رديت لانتيريبتور لا بوزيسيون الثانيه، يعني قاطع التيار رديتو لهنايا، ما بقاتش عندي او داخله في السيركوي الكتريك، ولات عندي السيركوي هي هذه، وبالتالي هاد لا شارج اللي كتكون في الكونديكتور كتفرغ كتخوا بحال شديت شي جوج قراعي مثلا، هذا فيه الماء وهذا فيه الماء، كنبدا نلعب بيناتهم. يعني هاد القراعه عامره بالماء هذه خاويه، هذه كنخويها في هذه، كنعاود نخوي هذه هنا، كنعاود نخوي هذه هنا اكسيتيرا. يعني لا ميم شوز بوغ لا كونديكتور لا بوبين. كونديكتور لا شارج اللي فيها غادي تفرغ، وفين غادي تمشي؟ غادي تستقبلها لا بوبين، يعني غادي تشحن بها لا بوبين. عاوتاني لا بوبين شنو غادي دير؟ غترد ليها ديك لا شارج ديالها. عاوتاني هذه شنو كيوقع لها؟ لا ديشارج، يعني في الوقت اللي هذه كديشارجا فيه هذه كتشارجا، وهذه فاش كديشارجا هذه كتشارجا. فهمنا؟ هذه كتعطي لهذه، يعني كيكون واحد التذبذب كيتسمى بالفرونسي لي زوسيلاسيون. لي زوسيلاسيون هما التذبذبات، بالنسبه للناس اللي تيقراو بالعربيه هما التذبذبات لي زوسيلاسيون. فهمنا؟
انا شنو درت؟ قاطع الطيار درتو في لا بوزيسيون 2 يعني شنو؟ حيدت ليه واحد الجينيراتور يعني داك لا سورس ديال لينيرجي ولا لا سورس دينيرجي الكتريك اللي كان كيشحن ليا هادو ما بقاش حيدتو. وهنا فين غادي نزيد واحد الكلمه اخرى ديال ليبر لي زوسيلاسيون ليبر. يعني امتى كيكون عندي هاد لي زوسيلاسيون داك التذبذبات دو باز يعني هذاك الشحن والتفريغ تيكون ليبر فاش ما تيكونش عندي الجينيراتور يعني في هاد الحاله هادي. تفهمنا؟ نرجعوا دابا نشوفوا لا ريزيستانس اشنو كدير. قلنا لا ريزيستانس نورمالمون هي كتسخن يعني كتكونسومي ليا واحد لا بارتي ديال لينيرجي لا بارتي ديال لا شارج اللي كانت في الكونديكتور. بما انها كتسخن نعطيو اكزومبل. كانت عندي هنا باغ اكزومبل 10 جول لينيرجي. هذيك 10 جول غادي تخرج من هنايا غادي تستقبل لا بوبين باغ اكزومبل 8 جول. 2 جول فين مشات هي مع لا ريزيستانس. فاش غادي لا بوبين غادي ديشارجا يعني غادي طرد ديك 8 جول غادي تستقبلها لا كونديكتور يعني غادي تعاود تشحن بهذيك 8 جول. كانت عندها 10 في الاول دابا ولات عندها 8 نقصات. هذيك 8 غتعاود طردها ثاني. هذا غيكونسومي 2 جول هذا غادي اكسبتي 6 جول 6 جول. هاد 6 جول عاوتاني غادي طردها الكونديكتور دابا غتستقبل شحال 6 جول. يعني في كل مره كدير لا كونديكتور يعني هاد المكتفه هذه في كل مره كديشارجا هذيك لا شارج اللي كديشارجيها ديك 6 هذه غتاخذ منها جوج كتبقى لها هذه 4. ديك 4 كتعاود طردها كتعاود هذا طرد ديك 4 عاوتاني كتاخذ هذه جوج هذه كتستقبل جوج. هي غاديه حتى ما كيبقى عندي حتى شي انرجي مازال في هذا السيركوي الكتريك. وهذا الشيء كله بسبب من بهاد لا ريزيستانس اللي كتضيع ليا واحد الانرجي او لا واحد لا شارج اللي كانت في الكونديكتور في لانستون تي ايكال 0. تفهمنا؟ الا ما عنديش هاد لا ريزيستانس اكسترن ديال الكونديكتور اوميك وما عنديش هاد لا ريزيستانس انترن ديال لا بوبين ما عندي حتى شي ريزيستانس في هاد السيركوي الكتريك. فهاد لوكا هذا ما عنديش شي اليمون الكتريك اللي غادي كونسومي ليا او لا غادي يضيع ليا هذيك الانرجي. ما بقاوش هاد الجوج غادي يسخنوا زعما بجوج وبالتالي ما بقاش تما شي حاجه اللي غادي تضيع ليا الانرجي. دونك شنو غيوقع في هاد الحاله؟ الا هذا عنده 10 جول غيديشارجي 10 جول غادي يفرغها وهذا غادي يشحن ب 10 جول ما بقاش ديك 2 جول غتمشي لا ريزيستانس. واش فهمتوا بالضبط شنو واقع؟ دونك هذيك 10 جول غتدخل هنا غيعاود لا بوبين غيديشارجيها وغيستقبل هذا 10 جول وماشي 8 اللي كانت في هذيك الحاله اللي درنا قبيله. دونك غتبقى 10 غتفرغها وغتشحنها لا بوبين 10 غتردها ليها وهي غاديه كيتبادلوا مع بعضياتهم هذيك لينيرجي ومع عمرها غادي تنقص وغادي تولي لينيرجي توتال ديال السيركوي الكتريك كونستونت. هذا الشيء غادي نبينوه بلي كورون. دونك هنايا كنطيحوا في 3 ديال لي ريجيم. فهمنا؟ هنا غادي نديروا واحد السهم هنايا بمعنى ان هاد لا ريزيستانس ريغلابل يمكن ليا نتحكم فيها كيف ما بغيت نزيد لا ريزيستانس او لا نقصها. دونك هنا قلنا غادي نطيحوا في 3 ديال لي ريجيم. غادي نشوفوا اخر وحده اللي درنا مثلا الى عندي هنايا غادي ندير يو سي يعني لا طونسيون الكتريك كونتر لي بورن دان كونديكتور. قلنا في الاول نديرو بشي لون مغاير. قلنا في الاول غتكون عندي مثلا 10 فولت. ملي كنقولوا 10 فولت او لا 10 جول او لا 10 كولوم حيتاش الانرجي عندها علاقه بلا شارج ولا شارج عندها علاقه الانرجي ديال الكونديكتور. كنديروا واحد على جوج سي كي دو تي او كاري على سي او لا سي يو سي او كاري. يعني الانرجي عندها علاقه بالشحنه وكنعرفوا ان لا شارج عندها علاقه ديريكتومون مع طونسيون الكتريك. يعني اللي درناه الا غير تنقص ليا واحد راه كيتنقصوا كاملين. الا تنقصات ليا الانرجي راه لا شارج حتى هي كتنقص ولا تنقصات ليا لا شارج راه لا طونسيون الكتريك كيتنقص. حنا قبيله عطيتكم اكزومبل ب 10 جول دابا غادي نديرو 10 فولت راه بحال بحال. دونك 10 فولت شنو كيوقع؟ هذا في هاد لوكا هادي هي باش كديشارجا الكونديكتور. دونك لا كونديكتور ديشارجا فين مشات هاد الانرجي؟ مشات عند لا بوبين. هاد لا بوبين هادي دابا في هاد الحاله هادي ما عندي حتى شي ريزيستونس ما عندي لا هادي لا هادي. هاي ار ايكال زيرو بوتيت ار ديال لا كونديكتور حتى هي ايكال زيرو. دونك لا ريزيستونس توتال ديال السيركوي اي نول. داكور؟
لا بوبين غادي تعاود ديشارجي هذيك الانرجي. في هذه الحاله هذه فاش هذه كديشارجا يعني هذه كتشارجا، ها هو غادي يرجع ليها. دونك قلنا لا ريزيستونس ما عنديش، وبالتالي ما كاينش شي كونديكتور اوميك اولا شي اليمون الكتريك اللي غادي كونسومي ليها الانرجي. عطيتي 10 كتشحن هذه 10 وكترد ليها ثاني 10 ديالها. دونك فوالا كيطلع ثاني حتى ل 10. عاوتاني لا ديشارج اي لا شارج اي لا ديشارج اي لا شارج. لاحظوا معايا ان هذا كيبقى كونستونت في نفس القيمه. فهمنا؟ غادي نشوفوا في حاله ما كاينه لا ريزيستونس، وهذا كيتسمى ريجيم بيريوديك. هذا كيتسمى ريجيم بيريوديك. دونك ريجيم بيريوديك، نظام دوري بالنسبه للناس العربيه، نظام دوري ريجيم بيريوديك. وكناخذوا من الماكس حتى الماكس. دونك هذا هو البيريود كيتسمى بيريود. داكور؟ بيريود تي زيرو. فهمنا؟ من بعد غادي نشوفوا ليكسبرسيون ديالو. دابا غادي نشوفوا في حاله ما عندي لا ريزيستونس، ما بقاش عندي ار ايكال زيرو بيتيت ار ايكال زيرو. دابا كاين لا ريزيستونس اكسترن ولا ريزيستونس ديال الكونديكتور اوميك حتى هي كاينه. دونك فوالا غيكون عندي يو سي هو هذا. شنو غادي يوقع؟ قلنا عندي هنا 10 فولت، غادي يوقع على ديشارج. هذا هو الديشارج ديال الكونديكتور اوميك. في الوقت اللي هذا كيديشارجا هذا راه كيتشارجا. عاوتاني هذا غيديشارجا، ديك الشحنه فين غتمشي غترجع لهنا. ولكن ما تنساش بلي هاد 10 هذه راه كونسومات منها هاد لا ريزيستونس واحد شويه، وهذاك الشويه غادي يبان لي هنا. فاش غادي قلنا بغينا 10 8 غتدخل هنا، جوج غيكونسومي هذا، يعني هذه فيها غير 8 غتعاود ترد ليها 8 ديالها. فوالا حتى هنا. دونك لاحظوا معايا ما طلعتش حتى النيفو فاش كانت في الاول، اول النيفو ديالها فاش كانت في الاول. دونك غتطلع حتى لهنا. وفاش غادي تهبط ما غاديش عاوتاني ديشارجا كلها، لان ديشارج كومبلي هذه غتكونسومي واحد شويه، يعني ما غاديش توصل لتحت. فاش عاوتاني غادي تشارجا ما غاديش توصل عاوتاني فوق اكسيتيرا. دونك فوالا غتبقى دير هكا حتى ديشارج كومبليتمون. فهمنا؟ هذا هو. دونك كيكون عندي واحد لامورتيسمون ديال لي بيريود اولا ديال لي زوسيلاسيون. وهنا كنجيو كنحددو عاوتاني داك البيريود. دونك كناخدو الماكس حتى الماكس وكنديرو ليه طيب. دونك هذا كيتسمى pseudo périodique. Donc le régime pseudo périodique. Donc régime pseudo périodique. الناس ديال العربيه نظام شبه دوري، نظام شبه دوري ريجيم بسيدو بيريوديك. دونك لاحظوا معايا بلي طونسيون الكتريك ما بقاش كيوصل الماكس ديالو، كيتنقص شويه بشويه. في كل مره كيدير ديشارج الا ولا ريزيستونس اللي بجوج بهم كيكونسومي واحد شويه، وفاش كيوقع عليه لا شارج ما كيرجعش كما كان في الاول. دونك كيتنقص منه واحد شويه. عاوتاني في الديشارج وفي الشارج كيرجع عاوتاني، ولكن ما كيطلعش حتى كيف كان في الاول قبل منه وقبل منه. دونك غادي هكاك حتى لا كونسوماسيون توتال ديال لينيرجي. فهمنا؟ دونك شنو باقي ليا دابا؟ غادي نديرو ار غتكون كبيره بزاف. دونك هنا كاينه ار وكاينه بيتيت ار، كاينين ولكن فابل. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو خوازيام كا فاش غادي تكون عندي لا ريزيستونس طالعه بزاف. دونك يو سي هنايا تي. فهمنا؟ فاش غادي تكون عندي لا ريزيستونس حيتاش قلنا هذا ريغلابل، شنو غادي ندير دابا؟ غادي ناخذ هذيك لا ريزيستونس غادي نزيد ليها. الا كانت عندي غير مثال 10 اوم غادي نزيد ليها حتى 100 ولا 200 اوم ولا 250 اوم. انا غادي ندير واحد لا فالور ديال اللي كبيره بزاف. قد ما كنكبر لا ريزيستونس الا كتكونسومي ليا بزاف. دونك انا كبرت لا ريزيستونس، هنا كانت فيه واحد لا شارج ولا واحد لينيرجي ديال 10 جول باغ اكزومبل على مثال. حيت كاينين لي ريزيستونس كبار بزاف شنو غادي يوقع؟ هذيك لا ريزيستونس غادي تكونسومي كلشي. دونك شنو غادي يوقع ليا الا بغيت نرسم لا كورب؟ دونك هنا هذا هو لا كورب ديالو مثلا 10 فولت. شنو غادي يوقع؟ كيهبط هبطه وحده ما بقاش كيطلع، ما كاينش بيريود. دونك هنا لي زوسيلاسيون بيريوديك هذا كيتسمى ريجيم بيريوديك، ريجيم بسيدو بيريوديك.
هذا كيتسمى ريجيم ابيريوديك. دونك ريجيم ابيريوديك. فوالا ريجيم ابيريوديك بالعربيه نظام لا دوري. وما عنديش هنايا لي بيريود، يا با دو بيريود. هنا كاينين لي بيريود، هنا كاينين لي بيريود. فهمنا؟ بالنسبه لامورتيسمون، يعني هنا لامورتيسمون ما تيكونش عندي ديال لي زوسيلاسيون. هنا لامورتيسمون فيبل، يعني بحال قلتي لامورتيسمون يعني لي زوسيلاسيون كيتنقصوا شويه بشويه، اولا كيموتوا شويه بشويه، اولا كيختفيو شويه بشويه. يعني ها هما لي بيريود دونك غاديين وتيتنقصوا شويه بشويه. هنا لامورتيسمون تري غران، هنا لامورتيسمون تري فيبل، هنا مكاينش كاع لامورتيسمون حيتاش لي بيريود كيكونوا ضيعين. فهمنا؟ ولا بدا خاصنا نشيرو لواحد الحاجه. دونك هنايا الريجيم بيريوديك، هنايا ما عنديش لامورتيسمون. دونك لي زوسيلاسيون اولا يعني لي زوسيلاسيون بالعربيه تذبذبات، يعني او لي زوسيلاسيون سون ديت ليبر. علاش سميتهم ليبر؟ علاش ليبر؟ انت كنقول انا لي زوسيلاسيون ليبر حيتاش ما عنديش او هنا وهنا وهنا، راه كلهم لي زوسيلاسيون ليبر. انا غنكتبهم او سيلاسيون ليبر. فوالا ليبر حتى هنا لي زوسيلاسيون ليبر، يعني كلهم سوسون دي زوسيلاسيون ليبر، كلهم تذبذبات حره حيت حتى وحده فيهم ما فيهاش الجينيراتور. ولكن فين كيتختلفوا؟ هذه زوسيلاسيون ليبر اي نون امورتي حيت ما تيتنقصوش. نون امورتي، نون امورتي يعني ما كيموتوش. امورتي نون امورتي. هنايا لي زوسيلاسيون ليبر اي امورتي. فهمنا؟ لي زوسيلاسيون ليبر اي امورتي. وهنايا حتى هو لي زوسيلاسيون قلنا اي امورتي فور، يعني هنا تيكون عندي واحد لي مورتيل اي لامورتيسمون l'amortissement fort. Donc l'amortissement fort, l'amortissement faible, non amorti. D'accord? Hado régime périodique, régime pseudo-périodique, régime apériodique. Donc هادشي اللي كاين بالنسبه للانتروديكسيون ديال هذا الدرس. فهمنا انه لا شارج كيديشارج هذا وكيشارجي هذا وكيوقع عليه واحد الكونسوماسيون ديال الانرجي بار لا ريزيستانس، وتنحصل على 3 ريجيم هما هادو. دونك هذا هو تقريبا يعني ليدي جينيرال ديال هذا الدرس هذا والانتروديكسيون ديالو. او ميم طون دابا في الدرس الماجي ان شاء الله غادي نديرو لي زيكواسيون ديفيرونسيال ديال سيركو الكتريك ار ال سي او سيركو الكتريك ديال سيركو الكتريك ار سي. تمام؟ اذا نتلاقاو في الفيديو الثاني، في لابارتي الثاني ديال هذا الفيديو. الى اللقاء.